في هذه الليلة. اللهم اغفر لنا في هذه الليلة أجمعين. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين، وشفع المحسنين منا في المسيئين. اللهم وفقنا في هذه الليلة بدعاء لا يرد، وافتح لنا إلى الجنان أبوابا لا تسد يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم ارزقهم الوسطية والاحتجاج. اللهم احفظهم من الأحزاب الضالة والجماعات المنحرفة والتنظيمات الإرهابية، واحفظهم من المسكرات والمخدرات وبلادنا وبلاد المسلمين أجمعين. اللهم احفظهم من دعاة السوء والضلال والفساد والانحلال، إنك أنت الكريم المتعال. اللهم احفظ نساء المسلمين، جملهن بالحياء والحجاب والاحتشام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق إخواننا ورجال أمننا